السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. المهم كما كنت وعدتكم، قلت لكم غنحاول انني ندير معكم بعض الدروس ديال الرياضيات تخصص فرنسيه الجذع مشترك. اذا لي ماتيماتيك، لا بالنسبه للتخصص الفرنسي ولا بالنسبه حتى العربيه، نفس الشيء كتقراو، يعني نفس الدروس كتقراو نفسهم. يعني فوقاش كتبداو تخصصوا بالنسبه للناس ديال الباك انترناسيونال كتخصصوا في السيزيام وفي الباك. اما في السانكيام فالدروس نفسها غير ماني العربي، المهم عندهم ترجمه باللغه العربيه. اذا لي ماتيماتيك ديال طرون كومون، اول حاجه غادي تبداو بها، غادي تقراو المجموعات اولا الدرس ديال الحسابيات لاغيتميتيك. داكوغ، دونك هذا هو الكتاب اللي كاين، وكاين كتاب واحد اخر ولكن هذا هو الكتاب اللي كيخدموا به العاميه ديال المدارس الحكوميه. كنهضر على المدارس الحكوميه. اذا اول درس هضرت لكم عليه قلت لكم هما هو الدرس ديال لاغيتميتيك او الدرس ديال الحسابيات. درس الحسابيات راه ديجا نتوما واخدين واحد الفكره عليه، اللي هو ديال المجموعات. الحسابيات هو درس كيتعلق بالمجموعات. شنو هما هاد المجموعات؟ اذا قريتو في الابتدائي مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه او لونسومبل دي زونتي ناتورال، اللي كنرمزوا لهم بان، اللي هي مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه، فيها غير الاعداد الصحيحه الطبيعيه ديك المجموعه. وقريتو كذلك مجموعه الاعداد العشريه اللي هي الدي. قريتو مجموعه الاعداد. دونك هذا عندي هذا الكتاب مطبوع، هذا هو الدرس الاولاني، لونسومبل دي زونتي ناتورال، نوسيون دو سور لاريتميتيك، مفهوم الحسابيات. درس اساسي في الرياضيات وفي الجبر، ودرس في الجبر. اذا اول حاجه اللي خصكم تفهموها هما هاد المجموعات، تفرقوا بيناتهم وكيفاش تعرفوا ان داك العدد اش من اي عدد او كيف ما بغى يكون نوعه لاي مجموعه كينتمي ليها. داكوغ، دونك غادي نعطيكم غير واحد النبذه بسيطه على التاريخ ديال هاد المجموعه هادي، راه كاينه هنايا في هذا الكتاب نيت. هو ان شكون اللي اخترع هاد المجموعه ديال الاعداد الصحيحه النسبيه؟ سميتو بيانو dans les années 20 du 20e siècle. Dans les années 20 du 20e siècle, c'est-à-dire 1920 ou 1922، ديك 1920 والعشرينيات ديال القرن العشرين. بيانو سي ان ماتيماتيسيان ايطاليان، هو واحد الرياضي ايطالي vécu entre 1895 pardon 1885 et 1932. هو اللي a utilisé la lettre N pour exprimer l'ensemble qui contient tous les entiers naturels. هو اللي خدم هاد الحرف N، هو اللي اخترع الحرف N باش يرمز على مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. شنو هما مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية؟ هي بحال دابا 0 1 2 3 4 5 جوسكا لانفيني، حتى لما لا نهاية. لانفيني يعني كنقصد لكم أن الأعداد لحد الآن مازال ما اكتشفوش نهاية الأعداد. العلماء ديال الرياضيات مازال ما عرفوش الأعداد الحد ديالهم، طبيعة الحال، لأنهم أصلا ما عارفينش حتى الحد ديال الكون فين كيوصل اتسيتيرا. دونك هاد لو سامبول هذا في الاول خدم هاد البيانو هاد لو سامبول باش بور ديزيني هاد لونسومبل. سو سامبول سورا رومبلاسي بار لو سامبول ان، ومن بعد ولا بهذا الشكل هذا. دونك في الاول كان هكا ومن بعد ولا بهذا الشكل هذا. داكوغ، دونك هذه هي مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه، لونسومبل لي زونتيي ناتوريل ان فرونسي. Donc, commence de 0 jusqu'à l'infini. 0 1 2 3 4. ما غاديش تلقاو فيهم الاعداد حتى لا نهايه، ما غاديش تلقاو فيهم الاعداد الكسريه ولا الاعداد العشريه المعبره. دابا نشرح لكم من بعد شنو الاعداد العشريه المعبره. كتلقاو غير اعداد صحيحه طبيعيه، ما كتلقاوش الاعداد السالبه غير موجبه. اذا اون utilisant l'un des deux symboles. وكذلك هو اللي اختار هاد لو سامبول هذا بحال او، هو مقوس شويه، و او avec une barre هنايا، c'est-à-dire il appartient ou il n'appartient pas. par exemple
Donc هذا هو le symbole ديال appartient وهذا le symbole ديال n'appartient pas. Par exemple, il a قلت 1239. Est-ce qu'il appartient à l'ensemble n? Oui, il appartient. هل ينتمي هذا العدد واش كينتمي لان؟ نعم، لانه عدد صحيح طبيعي موجب بعدا، ماشي عشري ماشي كسري، دونك عدد صحيح طبيعي، دونك il appartient à n. Par exemple 10 à la puissance 67. Oui, il appartient à n. Pourquoi donc هذا غير هذا يعني قوة عشرية كنسميوها لا بويسونس، قوة عشرية، يعني ملي غادي الى بغيتو تكتبوا يعني كاين 67 صفر هنايا. كثر لا كثر. دونك هنا بالنسبه باغ اكزومبل الا درت 27 على 3 كاين اللي غيقول هذا عدد عشري، هذا ماشي عدد عشري، هذا عدد صحيح طبيعي. علاش؟ الا قسمتو 27 على 3 غادي يعطيكم 9، و9 راه كتنتمي لان. داكوغ. مثلا 2 أس 5 2 à la puissance 5 sur 2 à la puissance 13 2 à la puissance 5 sur 2 à la puissance 13. واش كتنتمي لان ولا لا؟ غنبرهنوا عليها. كنا قرينا هادشي في الثامن، قلنا الا كان مثلا عندكم نفس الاساس يعني نفس لا باز، انا جوج كنديروا جوج وكناخذوا لا بويسونس الفوقانيه ناقص لا بويسونس اللي لتحت. الا كانت لا بويسونس اللي من لتحت موجبه كترجع سالبه، والا كانت سالبه كترجع موجبه، غادي تولي هي 2 على بويسونس موان شحال موان 8 و 2 à la puissance moins 8. دونك هذا عدد عشري، دونك il n'appartient pas à n. باش عرفتوا عدد عشري؟ لانه هو 1 على 2 أس 8 و2 أس 8 غادي يعطينا واحد العدد كبير، و غيكون واحد يمكن 132 ولا اكثر، المهم ما عرفاش، ولكن ملي غتقسموا واحد على واحد العدد كبير ضروري غيعطيك بالفاصله، وهذا ماشي عدد صحيح طبيعي. دونك غير بصفه عامه باش نذكركم بالاعداد الصحيحه الطبيعيه. اذا اهم حاجه اللي خصكم تشدوا، الاغلبيه ديالكم غيقولوا هادشي سهل راه حنا كنعرفوه، وي مي اللي خصكم تعرفوا وتعقلوا عليه واللي اغوتينير. دونك باغ اكزومبل الا كان عندي دو نومبر اونتي، دونك دابا كتعرفوا شنو هما لي نومبر اونتي. دو نومبر اونتي ناتورال باغ اكزومبل il faut dire naturel parce que il y a des nombres entiers qui ne sont pas naturels، اللي هما كنسميهم relatifs comme كيكونوا نسبيين. donc les deux nombres entiers par exemple a et b sont deux. par exemple on dit soit كنقول ليكن soit a et b deux éléments ou deux nombres entiers, deux entiers naturels. Deux entiers naturels. C'est-à-dire, qu'est-ce que ça veut dire deux entiers naturels? C'est-à-dire que A appartient à N et l'intérêt virgule B appartient aussi à N. وكاين اللي يقدر يدير بحال هكا A B entre deux parenthèses appartient à N au carré parce qu'il y a deux éléments ici. Donc et qui sont des nombres non nuls. C'est-à-dire مثلا الا كان عندي جوج د الاعداد اللي هما اعداد صحيح طبيعيين اللي هما non nuls. Qu'est-ce que ça veut dire non nul? Non et non nul, pardon. Et non nul. C'est-à-dire non nul, c'est-à-dire que A différent de 0 et B différent de 0. On dira donc on dira que A divise B si et seulement si que B sur A appartient à N. هادشي اللي خصكم تشدوا. كنقولوا ان هذه القاعده منين خدينا نيت من ليكزامبل. باغ اكزومبل هنا خديت لكم مثلا 27 على 3 سي ان نومبر قلت لكم اونتيي. بوركوا؟ parce que on a ici 27 appartient à n, on a aussi 3 appartient à n et ce sont deux nombres qui sont non nuls, et quand on divise 27 sur 3 on obtient un nombre entier aussi. donc هذا le nombre هذا b sur a c'est un nombre entier aussi
parce que A divise B. A divise B لأن 3 كتقسم 27. فهمتوا؟ هذا هو. دونك حنا يعني من ليكزامبل كنحاولوا نخترعوا قاعدة. داكوغ، هادشي اللي كنحاولوا نديرو. دونك إلا كانت si B sur A appartient à N, alors A divise B. Et on peut écrire aussi et on peut écrire que هاد الشكل هذا A divise B. A كتقسم B. إما هذا الرمز إما هذا الرمز. إما B على A كتعني أن A كتقسم B، ولا A divise B بهكا. يعني هنا بالشكل عمودي، هذا بشكل أفقي. إذا غناخذ واحد اكزرسيس اللي غنطبقوا عليه هاد التمرين، ولكن ماشي شي اعداد اللي هما ساهلين. غناخذوا مجاهيل، غناخذوا دي زيكس، لان هادشي اللي غادي تدوزو في الامتحان وهادشي اللي غادي تحتاجوه. Alors la question de l'exercice: déterminer tous les entiers x tels que x au carré plus 3 divise x moins 1, pardon, tel que x moins 1 divise x au carré plus 3. Donc انا قلبتهم. داكوغ. دونك كنا قلت لكم الا كانت هكا a b c'est-à-dire a divise b اولا équivalent que b sur a appartient à n. هذه كتعني ان هي هذه، هي ان b sur a كتنتمي ل n. a divise b. دونك حنايا نشوفوا واش بصح هاد x moins 1 divise x au carré plus 3. دونك هنايا بدات كتصعب القضيه. حنا غنطبقوا القاعده غير بلاتي. اذا الا كتشوفوا هنايا عندي هذه معادله من الدرجه الثانيه بمجهول واحد، وعندي هذه معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد حتى هي. اذا ملي كتكون عندي معادله من الدرجه الثانيه بمجهول واحد، اون جينيرال خصني جوج معادلات باش نحلها. دونك السؤال هنا غادي نحددوا حنا جميع الاعداد الصحيحه x اللي كتحقق لي هذه الحاله هذه، اللي كتبين فعلا ان هذا كيقسم هذا. اذا اول خطوه كنديروها هي كنديروا سوا x باغ اكزومبل ان اونتي. كنقولوا ان مثلا الاعداد لي زونتي x، يعني ملي كنقول x ما كنقصدش غير عدد واحد، يقدروا يكونوا بزاف الاعداد. x مجهول يعني x بزاف ديال الاعداد اللي يقدروا يحققوا لي هذه الحاله هذه. داكوغ. اذا سوا x un entier naturel, tel que quoi? Tel que un x moins 1 divise x au carré plus 3. tel que هذه كتقسم هذه، ولا كما قلت لكم autrement dit que x au carré plus 3 sur x moins 1 appartient à n. هاد الكتابه كتعني هاد الكتابه، هذه كتقسم هذه او هذه على هذه كنسمي. اذا حنا غادي نبرهنوا عليها. اذا كيفاش غنبرهن عليها؟ هذه من الدرجه الثانيه وهذه من الدرجه الاولى. كيفاش غنديروها؟ دونك كنحاول انا هذه نخرج منها واحد متطابقه هامه اللي ممكن انني هذه تقسم لي على هذه. كيفاش غندير؟ باغ اكزومبل غوماركون كو ضروري هاد المراحل باش نتنقل من مرحله لمرحله. مثلا سوا غوماركون اون اوبتيان c'est-à-dire si seulement si donc alors هادو ضروري كتحتاجوهم في التحليل الرياضي، في المنطق الرياضي. غوماركون كو كوا كو اكس. دونك كنحاول انني نجبد منها هذه الفوقانيه، نجبد منها واحد المتطابقه هامه او شي حاجه اللي ممكن تقسم على هذه. شنو غندير؟ غنزيد ونقص من راسي الا بغيت. باغ اكزومبل اكس او كاري شكون يحيد لي الا درت اكس كاري؟ الا نقصت واحد وزدت واحد، نقصت واحد زدت واحد، بحال ما درت حتى حاجه. بليز ديك 3 اللي عندي تما ما كاينش اللي غايقول لي علاش، ياك؟ اذا علاش انا درت هذه؟ باش نحاول، لان كاين واحد العلاقه ما بين هذه وهذه. نتوما تلاحظوها، اللي خادم الرياضيات مزيان غادي يفهم. بالنسبه للناس اللي غيجيهم هاد الدرس صعيب،
فهذا كيعني انهم هما ما شاديش المتطابقات الهامه مزيان وما فاهمينش بزاف، ما خادمينش بزاف الجبر. اذا الا كان عندكم مشكل في المتطابقات الهامه او في النشر او في التعميل، حطوا لي في الكومونتير، دونك غادي نحط لكم دروس ديال النشر والتعميل ومتطابقات الهامه بالنسبه داكشي اللي قريتو في التاسع كتذكير. مهم لا لكم ولا بالنسبه للتاسع. اذا نكمل. هنا عندي هذه غادي هي بين اكس او كاري ناقص واحد زائد واحد زائد 3 هي زائد 4 على اكس ناقص واحد. شنو غندير؟ غنشد هذه نقسمها على هذه، غنشد هذه نقسمها على هذه. كاين واحد القاعده كتقول ا زائد ب على سي، راه هي ا على سي زائد ب على سي. هذه راه هي هذه، داكشي اللي غندير انا. اذا هي اكس كاري ناقص واحد على اكس ناقص واحد زائد 4 على اكس ناقص واحد. وهذه شوف هاد الطريقه اللي كندير معكم راه هي اللي غيدير معكم حتى البروف، وفي جميع التمارين اللي غيتحط لكم بحالهم بهاد الطريقه غتخرجوه. دونك هنايا هي اكس ناقص واحد عامل اكس زائد واحد اكس كاري ناقص واحد. هذه المتطابقه عامه. اكس كاري ناقص واحد راه هي اكس كاري ناقص واحد او كاري، هي اكس ناقص واحد عامل لي اكس زائد واحد. قريتوها العام اللي فات sur x moins 1 plus 4 sur x moins 1. alors هذه كتمشي مع هذه وكتبقى لي x plus 1 plus 4 sur x moins 1. داكوغ. دونك وصلنا لهنا. اذا باش ما تلفوش، باش ما تلفوش، ما يتلفلكمش راس الخيط، حنا شنو باغيين نديرو؟ حنا باغيين نبرهنوا على ان هذه كتنتمي لان، وباش نبرهنوا عليها انها كتنتمي يعني ان كاين اعداد اللي كتحل لي هذا المشكل. يعني كاين واحد العدد اللي غنضربه في اكس ناقص واحد وغيعطيني هذه. فهمتوا؟ مثلا كما قلت لكم 27 على 3 هي 9. يعني كاين واحد العدد ضربته في 3 عطاني 27. شنو هو 9؟ يعني نفس الشيء هنايا، اعتبروا هذه هي 3 وهذه هي 27. اكس ناقص واحد هي 3 الا ضربتها في 9 كتعطيكم 27 هي اكس كاري زائد 3. دونك حنايا غير غنحاولوا نجبدوها بالاكسات. داكوغ. دونك الا جيتي تشوفوا قبيله كنا ان سوا اكس ان اونتي ناتورال c'est-à-dire que x ici c'est un entier naturel. Si on ajoute un autre entier naturel, donc il va rester un nombre entier. دونك غادي يبقى اونتي، هذا كله اونتي. دونك خصني بقى لي نبرهن على ان هذا سي ان اونتي. اذا هذا سي ان اونتي لان هذا اصلا صحيح طبيعي وهذا واحد راه صحيح طبيعي. دونك غنبين ان هذا 4 على اكس ناقص واحد حتى هو عدد صحيح طبيعي. حنا شنو قلنا هذا ديتيرمينيتو لي زونتي اكس تيل كو، اعتبرنا ان هذا صحيح طبيعي هذا العدد. وإلا كان هذا العدد كله صحيح طبيعي، اذا حتى هذا الشيء راه صحيح طبيعي. دونك بما ان puisque on a x au carré plus 3 sur x moins 1 appartient à n, et on a x plus 1 aussi appartient à n. Donc quoi? Donc on déduit que 4 sur x moins 1 appartient à n. إذن هذا العدد كينتمي ل n. Donc بهذه الطريقة غنقدر نخرج أنا هذه x هذه. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que x moins 1 divise 4. اللي متبع معايا من ديبار غيفهم. C'est-à-dire قلت لكم هذاك اللي من التحت هو اللي كيقسم هذاك اللي من الفوق. بما ان هذا كينتمي ل n، اذا x ناقص 1 راه كيقسم لي 4. C'est-à-dire que x moins 1 divise 4. إلا كان x ناقص 1 ديفيز 4، إذا حنا خصنا نكونوا عارفين شنو هما لي ديفيزور دو 4. لي ديفيزور دو 4 باردون لي خصنا نجمع ما بين الجمل. لي ديفيزور دو 4 سون شنو هما لي ديفيزور دو 4؟ on a 1 on a 2 on a 4. هادو هما لي ديفيزور دو 4. شنو هما لي ديفيزور؟ كنقصد بهم القواسم ديال 4. شنو القواسم ديال 4؟ عندكم واحد في 4 كتعطيني 4، وعندكم جوج في 2 كتعطيني 4. هادو هما القواسم اللي كاينين
كلهم. d'accord. Et puisque, et en tenant compte que du fait que x moins 1 est un antinaturel, alors quoi? Puisque هاد x ناقص واحد appartient à n, donc quoi? Il divise 4, donc x moins 1 soit كيساوي واحد ou x moins 1 égale à 2 ou x moins 1 égale à 4. وبهذه الطريقه غادي نقدر نجبد جميع الاعداد اللي كتحقق لي هذه الحاله هذه. قالك ديتيرميني تو لي زونتي اكس اللي بحيث ان اكس ناقص واحد كيديفيزي لي هذا العدد هذا. اذا بها وغادي نحل هذه المعادلات اللي هما من الدرجه الاولى، وبهذه الطريقه غنكون انا جاوبت على السؤال تقريبا. اذا سيتادير كوا يعني سيتادير باش ما نطولش، سيتادير كو اكس نحل المعادله الاولى ناقص واحد ترجع للجهه الاخرى ترجع جوج، او اكس ايتيغال ناقص واحد ترجع للجهه الاخرى تولي 3 او ناقص ترجع للجهه الاخرى تولي 5. اذا شنو هما اكسات اللي كاينين عندي جوج، عندي 3 وعندي 5. داكوغ. غنتاكدوا واش بصح الى غنتاكد دابا هادو هما الاعداد اللي كيحققوا لي هاد الحاله هادي. غنتاكد واش بصح غنعوض نشوف راسي الا عوضت بجوج واش غادي يخرج لي هذا عدد صحيح طبيعي، وإلا عوضت بثلاثة واش يخرج لي عدد صحيح طبيعي، وإلا عوضت بخمسة كذلك واش يخرج صحيح طبيعي. دونك حنا غنتاكدوا. باغ اكزومبل غنقولوا سي اكس est égal par exemple à 2. alors quoi? alors x au carré plus 3 sur x moins 1 شحال تساوي؟ الا كانت جوج اس 2 هي 4 زائد 3 هي 7، وهنايا جوج ناقص واحد هي واحد، دونك هي 7 على واحد هي 7، و7 عدد صحيح طبيعي، اذا هي صحيحه. اذا فعلا هي صدقات. مي الا كانت اكس كتساوي جوج كيخرج لي هذا كيتقسم فعلا على هذا. لان كيفاش كيتقسم؟ لانه كيعطيني عدد صحيح طبيعي. سي اكس est égal par exemple à 3. عندي الحاله التاليه. alors quoi؟ نعوض x au carré plus 3 sur x moins 1. x au carré هي 3 أس جوج هي 9 زائد 3. 9 زائد 3 هي 12، وهنا 3 ناقص واحد هي جوج. 12 على جوج هي 6. 6 عدد صحيح طبيعي؟ نعم عدد صحيح طبيعي. si x est égal à 5 alors x au carré plus 3 sur x moins 1 غادي 25 زائد 3 شحال هي 28، و5 ناقص واحد هي 4، و 28 على 4 هي 7. alors il appartient à n. d'accord. Et finalement, qu'est-ce qu'on déduit? alors on déduit que x moins 1 divise x au carré plus 3 seulement si et seulement si que x est égal soit 2 soit 3 soit 5. هذه هي الشيء اللي نقدر. مثلا شوفوا انا خديت هادو وبرهنت على انه حتى كتكون اكس كتساوي جوج ولا 3 ولا 5 عاد كيكون القسمه ديال هذه كيكون عدد طبيعي عاد كتقسم. دابا مثلا انا نعطيكم غير مثال معاكس. الا درت مثلا اكس كتساوي غير واحد، شوفوا واش غتقسم. ما غتقسمش. هانتوما ديروا اكس كاري زائد 3 على اكس ناقص واحد. اكس او كاري هي واحد زائد 3 واحد او كاري هي واحد، خلاص. واحد ناقص واحد هي 4 على 0 شكل غير محدد. هذا ما كاينش 4 على 0 كتقسمش. اذا ما خذوا مثلا شي عدد اخر من غير واحد، ناخذوا مثلا 4. ناخذوا 4 نديروا اكس او كاري زائد 3 على اكس ناقص واحد هي 4 زائد 3 هي 7، و4 ناقص واحد هي 3. 7 على 3 واش كتقسم؟ لا. 7 على 3 غتعطيكم بالفاصله، غتعطيكم مثلا 2.333 وما كتسالاش كاع باغ اكزومبل. فهمتوا دابا شنو حاجه كتقسم يعني كتعطيك عدد صحيح طبيعي. اذا من الحالات الوحيده اللي فوقاش غادي تقسم لي اكس كاري زائد 3 على اكس ناقص واحد هي 7 و6 وهذه هي 2 3 و5. داكوغ. ضروري في النهايه غنقول لا كونكلوزيون ديالي. فينالمون les entiers naturels, finalement les entiers naturels x tels que x moins 1 divise x au carré فوقاش هذا كيقسم هذا حتى كيكون x est égal soit 2 soit 3 soit 5. c'est ça. هادو هما. alors دابا غتقولوا لي
شنو خصنا نشدو؟ غتشدو هادشي اللي قلت لكم، لان اول حاجه غتبداو بها بعدا هما العادات الصحيحه الطبيعه، وتعرفوهم مزيان وكيفاش خصني مثلا نبين ان هذاك عدد زوجي ولا عدد فردي ولا عدد اولي ولا غير اولي، وهذاك الشيء كله ان شاء الله كدروس غادي نحطوهم لكم. واللي عنده مشكل مازال والقواسم ديالهم، القاسم المشترك الاكبر والمضاعف المشترك الاصغر، ديك الشيء كله اللي قريته في الابتدائي وهذا كله غادي تجبدوه دابا وغادي تضبطوه مزيان. اللي عنده لاباز راه عنده، واللي فاهم راه فاهم، واللي ما فاهمش يقول لي ما فاهم شنو ما فاهمش يحطوا في الكومونتير لتحت. وكنتمنى منكم انكم تشجعوا القناه وتكليكوا على جيم شاك فوا. انا كنحاول انكم نساعدكم نتوما تشجعوا القناه ديالكم. بون كوراج يا بيانتو. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، لان انا عطيتكم هنا غير واحد ليكزامبل. وإلا كنتو باغيين ما عندكمش مشكل انني نطول الفيديو، دونك كتبوا لي في لي كومونتير لتحت. بون كوراج يا بيانتو، الله يعاونكم.